اقول لك وين هاي البنية اللي اريد اخطبها؟ اسكت اسكت، خزيتنا، ايش بيك؟ هي هاي البنية. هي هاي؟ اي. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا. متاكد هي هاي؟ اي اي. اي، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. اي. هاي شنو؟ لا، هاي شنو تسوي معود؟ انا بس اريد اشوفها عن قرب، اتاكد منها، هذا زواج مو لعب. فراس. دمه خفيف يا حبيبي، شاقه دائما ترى هو هيك يعني. يا محمد، ايش تسوي؟ خزيتنا. هاي شنو؟ حطي ايدك على هاي وقولي وحق هاي النعمة ما مسويه بوتوكس ولا نفخ ولا توريد شفه. يلا. فراس. محمد، ايش فيك؟ خزيتنا، مو هيك الموضوع. هاي قدامك، شوف ايش قد حلوة. ليش تزعلون يا تضم جماعة؟ هالغراضك، خزيتنا. تزعلون يا اخوان. والله ورده. كذي. ورده ورده، بس هو يعني يخون التعبير دائما، شو يسوي هذا؟ يلا طبخي لنا باميه. انت مخبل، شو اطبخ